السلام عليكم، شلون شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم فيديو جديد ومقطع جديد. فيديو اليوم مثل ما تعرفون package الذكرى السنوية 30 داخل، ولحد الان ما حد يعرف شنو اللواعيب المتواجدين به غير ذول الثلاثة اللي هم نجوم ال package اللي ظاهرين على صوره ال package. اما داخل ال package الباقيين ما حد يعرف شنو بيه. اليوم ان شاء الله راح اقول لكم شنو موجود داخل هذا ال package. اخليكم ويا المقطع و like واشتراك بالقناه. وادري الوقت متاخر، يعني انه هو بعد ساعتين يفتح ال package، بال5 الصبح يوم 10، باكر 10، يعني بعد ساعتين تقريبا يفتح ال package. متاخر بس راح اعطيكم اللواعيب اللي موجودين بال package. اول شيء اكيد نجوم ال package المتواجدين بال package رونالدينيو وبيكهام وريكارد. اما اللاعبين الباقيين ماثيوس الالماني هذا 102، وماريو البرازيلي، لامبارد، روبرتو كارلوس، فورلان هذا لاعب بايرن ميونخ، ستوكوفيتش هذا جاك لاعب ارسنال، وايضا هذا لاعب ارسنال ما اعرفه. وخليكم ويانا وراح اعطيكم اللاعبين المتواجدين ايضا. اما عن النسخ الباقية فهي شيء اكيد السنغالي المهاجم سامويل ايتو، هذا اساسي موجود بال package، ورونالدينيو ايضا اساسي. اما امبابي فمتوقع بنسبة 80% انه راح يكون بهذا ال package، لان هو كان موجود ب package الاساطير ذيك السنة. وجيرارد ايضا، وهذا اللاعب الاصلع، ومالديني المدافع، لا، ليونيل ميسي ما داخل بهذا ال package. فقط ذولا اللي عددت لكم اياهم. فشباب وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسوا ال like، اشتراك بالقناة، تعليق حلو، بس والله انتظرونا بمقاطع جاية.